الحقيقة برضو كنت عايز أتكلم عن حادث إسماعيلية. حادث إسماعيلية مش مجرد حادث طريق نعدي عليه والسلام يعني. احنا قدام مأساة إنسانية حقيقية، يعني دفعت بالدولة إلى أن تتحرك على أعلى مستوى. الرئيس عبد الفتاح السيسي وجه بمتابعة تداعيات الحادث والوقوف على أسبابه على الفور، ووجه أيضا باستكمال التحقيقات مع توفير الرعاية الطبية الكاملة للمصابين وسرعة تقديم الدعم والتعويضات لأسر الضحايا. لكن وسط كل ده في سؤال دائما لابد أن نسأله ونقف عنده: إزاي أطفال في سن 10 أو 12 أو 14 سنة كانوا شغالين وسط عمال خرجوا يشتغلوا في المزارع؟ هل الحادث ده كشف لنا مشكلة أكبر من مجرد كونه حادث مروري؟ مشكلة بالفعل اسمها عمالة الأطفال. الطفل اللي عمره 10 أو 12 أو 14 سنة مكانه الطبيعي المدرسة، مش عربية عمل وفي طريق سفر وحوادث ومشاكل. لما الطفل بيخرج من المدرسة عشان يشتغل، احنا لازم نسأل أنفسنا عن الظروف اللي دفعته لكده. هل الأسرة محتاجة الدخل اللي بيجيبه الطفل؟ هل في رقابة كافية على تشغيل الأطفال؟ هل صاحب العمل كان عارف أعمار العمال اللي بيشغلهم؟ وهل منظومة نقل العمال نفسها فيها رقابة حقيقية على وسائل النقل وأعداد الركاب وسلامة السيارات؟ الحدث هنا كشف مشكلة أكبر من مجرد حادث مروري، كشف جانب من أزمة اجتماعية موجودة في بعض المناطق والقرى، وهي عمالة الأطفال. التعامل مع الأزمة لازم يكون بعقل، لأننا مش عايزين نعاقب الأسرة الفقيرة ونترك الطفل يدفع الثمن. في نفس الوقت ما ينفعش نقبل أن طفل يترك التعليم ويتحول إلى عامل لأنه محتاج يساعد أسرته. الموضوع محتاج تدخل من الدولة ومؤسسات المجتمع المدني والمحليات ووزارة العمل ووزارة التضامن والتعليم. محتاجين نعرف الأطفال دول خرجوا من التعليم ليه، ومين شغلهم، ومين كان مسؤول عن نقلهم، وهل في أسر تانية في نفس القرى بتواجه نفس الظروف؟ لأن ال 18 شهيد اللي راحوا دول مش مجرد أرقام في حدث، كل واحد فيهم كان ليه بيت وأب وأم وأسرة وأحلام. لكن وجود الأطفال بين الضحايا بيخلينا أمام سؤال أكبر: احنا بنحمي أطفالنا بالشكل الكافي ولا لأ؟ الحادث لازم يكون جرس إنذار، مش بس لمراجعة سيارات نقل العمال، لكن لمراجعة منظومة اجتماعية كامنة. لأن حماية الطفل مش رفاهية، دي قضية أمن اجتماعي ومستقبل بلد. ولو الطفل اضطر يشتغل النهاردة بدل ما يتعلم، فالمجتمع كله ممكن يدفع ثمن ده بكرة. على خلفية الحادث، الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء أعلن خلال احتفالية صندوق تحيا مصر تخصيص 100 رحلة عمرة لأسر الضحايا ومصابي الحادث على نفقة صندوق تحيا مصر. كمان الحقيقة قرر إلغاء جميع الفقرات الفنية في الاحتفالية احتراما لمشاعر أسر الضحايا وتقديرا لحالة الحزن اللي عاشتها الإسماعيلية والشرقية وكل مصر الحقيقة بعد الحادث. كمان النائب إسلام التلواني أعلن عن مبادرة لدعم أسر الضحايا من خلال تحمل مؤسسة التلواني للتنمية المجتمعية تكاليف 50 رحلة عمرة لأفراد أسر ضحايا الحادث. ودي لفتة إنسانية لمساندة الأمر، وبتقول إن المجتمع المدني دايما موجود معنا. كمان محافظ إسماعيلية اللواء نبيل السيد حسب الله أعلن إنه المحافظة هتفضل واقفة إلى جانب أسر الضحايا والمصابين، وهتقدم كل أوجه الدعم والمساندة مع اتخاذ الإجراءات اللازمة للتعامل مع تداعيات الحادث والعمل على منع تكرار مثل هذه الحوادث، خاصة في ظل ما كشف عنه الحادث من مشكلة عمالة الأطفال. وقال أنه لن يسمح بعمالة الأطفال بأي حال من الأحوال، ولن يترك الأمر يمضي، وستمضي الأمور بالاتجاه الصحيح كما قال السيد المحافظ. في كل الأحوال نحن في حاجة إلى أن ننظر لهذا الأمر نظرة جيدة، في حاجة إلى أن ننظر لهذه الأسر الفقيرة اللي بتشغل أولادها أيضا نظرة اجتماعية مهمة.
الدولة مش هتعمل كل حاجة لوحدها، المجتمع المدني لازم يتحرك، لازم يقف إلى جانب الناس دي. عندنا صحيح مجتمع مدني ومنظمات مجتمع مدني وبتلعب دور مهم ومؤثر، لكن محتاجين ينزلوا القرى والكفور والمناطق دي، يشوفوا الأطفال اللي بيروحوا. خلوا بالكم ده مش أول حادث، قبل كده حصلت حوادث، شفنا حاجات برضو حصلت في الأنطرة شرق وحصلت في المنوفية وغيره. لازم نبقى قلبنا على بعض، لازم المجتمع المدني يلعب دور أكبر في حماية الأسرة المصرية، في حماية الطفل المصري. وزارة التضامن تحركت نعم، وزير العمل راح نعم، لكن محتاجين الحقيقة تحرك أكبر فيما يتعلق بهذا الأمر، لأن المأساة بدأت تتكرر. كمان لازم يبقى فيه إجراءات زي ما قال السيد محافظ إسماعيلية على عمالة الأطفال. مش معقول الطفل يطلع من المدرسة ويطلع من التعليم عشان يروح ياخد 100 جنيه في اليوم يديها لأسرته. عارفين الحاجة ممكن تبقى بتتعب الناس، لكن احنا محتاجين برضو نحافظ على أطفالنا، نرعى أطفالنا، نوفر حد الكفاية لأطفالنا. وعشان كده يمكن السيد الرئيس تحرك من المرحلة الأولى على طول وخد إجراءات مهمة جدا فيما يتعلق بالتعويضات وفيما يتعلق بكافة الأمور الأخرى. ويبقى المجتمع المدني وتبقى الدولة أيضا تتحمل مسؤولية كبيرة في احتضان هؤلاء الأطفال والسعي إليهم في كل القرى، وتحريم عمالة الأطفال بهذا الشكل، لأن احنا بنشوف مأساة حقيقية أمامنا وأمام مرأى العين جميعا.